مخيم طول كرم من إذاعة صوت اللاجئين تلفزيون الحراك الشباب الفلسطيني مخيم طول كرم. نرحب بضيفتنا الكريمة الأديبة عدالة جردات التي حلت اليوم علينا اتباعا واستكمالا لرسالتها الإنسانية والأدبية التي تركت فينا بصمة عطرة، فكانت مثال للأدباء والشعراء في تأدية واجبهم بتفان نحو أبناء شعبنا الفلسطيني. أهلا وسهلا. يا هلا فيك. الأديبة القديرة عدالة جردات، من هي؟ في سطور نتعرف فيها على شخصك الكريم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. أولا نحن من الإنسانية إنسان من هذا الوطن، من وطني، من بلدي فلسطين، من منطقة الناصرة، من الجليل الأعلى. عدالة ابنة الناصرة، عدالة عبد الخالق يزبك، ابنة أخت الشهيد الأول مطلق عبد الخالق، الأديب الشاعر مطلق عبد الخالق، ويشرفني أن يكون من هؤلاء وأكثر من هذه. تعلمنا من سيرته وأدبه الكثير. تعلمت في الناصرة ثم انتقلت للأكاديمية في منطقة تل أبيب. حصلت على اللقب الأول في التربية وعلم النفس، واللقب الثاني في التعبير والإبداع في العلاج النفسي بجامعة بوسطن، واللقب الثالث الدكتوراه الآن يقدم على مواضيع الطفل الفلسطيني والمعاناة الفلسطينية في المخيم. من هنا انطلاقتي مع الأدب ودمج الكلمة والحرف مع المعاناة. علم النفس موضوع كبير وواسع متعدد الاتجاهات، ولكن من ضمن علم النفس نحتاج لتوضيح دور المعاناة النفسية اللي عاشها الطفل أو تربى فيها الطفل الفلسطيني. قمت بتحضير دكتوراه على أساس أزور المخيمات وأبدأ مشواري مع كتابتي الواقعية من واقع الطفل. لم أعتمد على مصادر ولا على مقالات ولا على أي منشورات أيا كانت. ذهبت بنفسي لعدة مناطق وزرت عدة مخيمات، وبدأت الطريق أوضح مما يتصورها إنسان. من يعيش في منطقة الداخل لا يعلم ما يجري في المخيم، وأنا أعترف تماما جميعا أني لم أكن أدري أو أعلم ولو جزء من مليون عن المعاناة التي يعانيها الأطفال في المخيم. أتحدث عن الأطفال كوني بدأت مع انطلاقة الأطفال ثم ننطلق إلى الشعب بشكل عام والدور العربي الفلسطيني الكبير وعدة أدوار، لكن نبدأ بمراحل الطفولة. حنا نتحدث مع الأطفال عن هذا الواقع. من أين أنتم؟ من أين جئتم؟ كيف وصلتم؟ حوالي 4 مليون في كل مخيم. أنا تعاملت مع 1.5 مليون مخيم إنسان في مخيمات يعانون من نفس المشاكل. كلهم أصحاب أراضي وأصحاب حق، كلهم انتقلوا، قلعوا من الجذور وجمعوهم في منطقة بحساب كل
30-40 نفس بشرية على متر مربع. حسب إحصائية معينة كانت عندي في مخيم عسكر في نابلس 270,000 نسمة على مساحة 2000 كيلومتر، حوالي تقريبا الإحصائية تدل على كثافة لا يتنفس فيها إنسان، لا تعطيه حق النفس، الأكسجين ما كانش يكفي يتنفس. من هناك بدأت الانطلاق. كنت أحسب أن الكاتب ينطلق مع المادة ويسير يكتب الكتاب وينطلق، ولكن من بداية الكتاب حتى نهايته دخلت إلى مسارات عدة ومتعددة، منها الناحية الاجتماعية طبعا بحكي عنها، الناحية السلوكية اللي هي تفرض على الإنسان إنه يكون بأي اتجاه وبأي حالة غضب تثيره، يعني هو الغضب هو مشحون بالغضب. المرحلة الثالثة اللي هي اقتصادية واللي هي أهم من الكل، إنه كيف ممكن يعيش هذا الإنسان يتواصل بالعطاء وبتقديم نفسه كإنسان ويكون مسؤول عن عائلة وأسرة ويقدم لهم المطلوب. رب يعني الله سبحانه وتعالى أعطانا الحياة لنعيش نتمتع لنعطي، وكون الأب لا يعطي والجد لا يعطي والطفل من أين له هو لا يعطي، فكلهم كبار، لم أجد أطفال. أين الطفولة؟ تمزق. يعني أخت عدالة، نفهم من كلامك إنه كان توجه للمخيمات لتحقيق توجه أدبي إليه. الآن تفاجأت إنه في مسارات كثير ممكن تمشي فيها من خلال رؤيتك لواقع المخيمات، لأطفال المخيمات، يعني وجدت يعني أمور فاقت أمور الأدب. طبعا هذا اللي أي إنسان طبيعي ممكن يدخل بهذا المكان ويجد نفسه إنه مسؤول. أولا إذا كان عنده طبعا صاحب رسالة، عليه أن يكون صاحب رسالة في البداية حتى يقدم. من لا يملك هذه الصفات لا يستطيع تقديم. كوني أردت دكتوراه، أنا لا أريد الآن دكتوراه، أنا عندي دكتوراه ثاني وثالث وفخرية ومن جامعة، لكن أنا اليوم أبحث عن عمل يعين ويساعد ويقدم ويطور ويحقق أهداف الإنسانية. نتحدث عن الإنسانية بشكل عام والإنسان الفلسطيني في المخيم بشكل خاص. فأنا أخذت الإنسان الفلسطيني الذي يعيش في داخل المخيم من الناحية الأدبية والسلوكية والاجتماعية ودراسته تحيط هذا المكان، وخرجت في كتابي الأول قطر التراب. قطر التراب كان قصص الأطفال، هكذا حسبت أن أقدمه كرسالة، ولكن من خلال الكتابات وجدت أن هذا الكتاب يحتوي على قصص وثائقية تاريخية اجتماعية حياتية نعيشها يوم بيوم. يعني توجد بداخل المعاني والكلمات والحروف المأساة نفسها التي يعيشها ونعيشها، وأنا لا أدري إلى متى، ودائما أضع علامات استفهام إلى متى نعيشها. ولكن هذا الكتاب أثبت أنا للداخل والخارج، أنا في خلال 65 عام لم يدخل كاتب بلغة أدبية لنشر معاناة شعب فلسطيني من طفل لشيخ. وهذا الكتاب هو ما قدمته من الشيخ إلى الطفل ومن الطفل إلى الطفل، يعني هذا يدور بين أدوار والجد، حديث الجد والطفل. كوني اخترت مشكلة. تفضل. كوني اخترت توثيق قصص الجد، فهذا يعني أنها رسالة للحفيد، ومن هنا ننتقل النقل النوعي، التعبير الأدبي للقضية. نحن نعلم أن القضية كان لها عدة عراكات عسكرية وقتالية ونضالية وعدة عراكات، ولكن لم توثق أدبيا. ما أنوي قوله التوثيق، نحن بحاجة لنقول للأجيال القادمة أننا لا زلنا ولا يزال لنا الحق لأننا أصحاب الحق. لا يزال لنا المكان الذي ذكر تحديدا منطقة يافا، منطقة الناصرة، منطقة نجد كروم، منطقة هذه البلاد التي لا يعلم عنها أي شيء. أطفال المخيمات لا يعلمون عنها،
ولا حتى عرب الداخل لا يعلمون عن أطفال المخيمات ما يدور هذه القصص، وكأنها هؤلاء الناس سلخوا من أرضهم أو قلعوا وانتهى أمرهم. التواصل الأدبي أو بناء القاعدة للتواصل هو الكلمة والأدب. من خلال الكلمة والأدب نحن نستطيع أن نوثق مادة جدا ممتعة يقرأها الإنسان في خلال ساعة، يتعرف على 30 حالة عائلاتهم، أسمائهم، مكان سكنهم، من أين طلعوا، من أين وصلوا، لأين وصلوا، وماذا يعملون. فالقصة هي تعبير أدبي سياسي. كمان مرة أؤكد أنه سياسي، لأنه طبعا بدون سياسي لن يصل هؤلاء الأشخاص أو هؤلاء الأطفال إلى هذا المكان. نحن نتحدث يعني قضية سياسية في البداية كقضية نضالية، قضية أساسية، ولكن من يتحدث عنها وبأي لغة؟ من الأهداف اللي بنيتها أنا كأديب اليوم لنفسي أن أبدأ بها أن أعطي مجال تفكير للشباب، للأطفال، وطبعا للجيل الأكبر، أنه نبدأ نفكر بالقضية بالكلمة، بالحلول المناسبة حتى نصل للعربي. رح أكون واضحة بكلامي إنه الهدف الأخير هو العربي ولن نتنازل، ولكن كيف؟ علينا أن نسلك عدة طرق أخرى غير التي مختلفة. جربنا كل الطرق، مررنا بعد الطرق. أي بيت فيه شهيد، أي بيت فيه أسير، كل البيوت اللي دخلتها واللي ذكرتها هي بيوت أسرى مشهورة. بيت التراب الثاني اللي هو دموع العدالة اللي أنا بحضره مكتبة بالمطبعة جاهز معي، بيروي قصص الشهداء والإصابات بالحرب. على أثرها اخترت من دور كريم تحديدا قصة جدا مؤلمة أثارت البكاء في نفسي وفي نفس من أقرأه من شدة الانفعال، أنه لا يصدق أنه إنسان يكون شهيد وحي في آن واحد. لا يصدق أن هناك أسير وشهيد في مكان واحد لم يدفن بعد، لم يصل إلى مدافن. هناك أمور لا يصدقها عقل بشري. أنا أفحصها وأمضي بين السطور لأرى كيف يمكن أن يكون إنسان يزور أجزاء من جسده في مقبرة الشهداء. كيف؟ صح يعني الأمور لا تصدق. يعني هو بنفسه ويعتز وهو فخور أن تكون أجزاء بين الشهداء. هو يقول عن نفسه أنا شهيد حي، أنا جزئي مع الشهداء، وأنا أقوم بالزيارة، وتم غسل الجزء من جسدي. هذه القصص تروي بطولة، ضرب من الخيال، فيها الخيال. لو أرى بعيني لقلت أنها قصص أديب وله خيال واسع ويقول ما يقول، ولكن رأيت بعيني، رأيت المقبرة، رأيت الإنسان، رأيت التقارير، رأيت كل هذا واقع. نحن واقعنا أصعب وأكبر من الخيال، وما أن توصيله. حاجتنا للكلمة، حاجتنا لتوصيل المعاناة بطريقة أدبية راقية تصل إلى العالم بأسر. وما كنت أيضا فات ذكره، هذا الكتاب بالترجمة باللغة الإنجليزية سيوزع في 16 ولاية في أمريكا، ولن أتنازل الأقل، لأنه قضية مش قصة كمان، ممكن ياخذوه يمثلوه الأمريكان، يعملوا منه تمثيليات لأنه حتكون تأخذ الجائزة الأولى، لأنه ما عندي المادة عينية صادقة يحكوا عنها العلماء. فالأديب الفلسطيني عليه أن يعرف العالم كرسالة، يعرف للعالم مدى مصداقية المعنى، ومدى مصداقية المعنى تكمن في القصة الواقعية التي نتحدث عنها. ولا يمكن نقل هذه القصة إلا إذا الإنسان نفسه عاشها وزارها في موقعها. فلذلك مثل ما ذكرت التعديلات إنه في بعض الأدباء
أو الكتاب من سنين طويلة لم ينقلوا مثل هاي القصص أو عن حياة اللاجئين القابعين في المخيمات. لا أخي علاء، نقل وتم نقل، ولكن النقل هو أكثر وثائقي نسخ. نعم. يعني نسمع من فلان وننقل المصدر، روايات ننقل عن مصدر كذا أو ننقل، ولكن لم يزور بنفسه أماكن العذاب الذي الآن بعد هذا المجهود العظيم والمبارك منك أخت عدلات، ما هي رسالتك المقبلة لهؤلاء الأدباء؟ هي رسالة يجب أن يؤمن بها الفرد أولا، الإنسان قبل أن يكون أديب. كل إنسان له رسالة في الحياة، وأهمها أن يحافظ على القومية والوطنية النظيفة. ما يحصل في الوطن العربي اليوم والربيع العربي، وما سأدخل بفقرة قصيرة، يدل على عدم اهتمامنا بالوطنية النظيفة. كلنا رؤوس وكلنا قيادة، والشعب أين الشعب؟ اليوم أنظر ككاتب كأديب وإلى جميع الكتاب والأدباء كيف ذكرت، هذه رسالة أولى أن أحققها حتى تكون كلمة صادقة. لا يمكن أن أكتب عن أمور فقط أسمعها. هذه قضية كبيرة يجب أن نتواصل معها، والتواصل يكون. وأنا من أهم الأهداف اللي كتبتها لنفسي، حتى حطيت اليوم دونتها مشان لا أنسى، لأني أنسى بعض الأمور، ولكن دونت لنفسي أن نكون أولا كأدباء من أهدافنا العامة بناء جسور أدبية وثقافية مع المخيمات أولا، ومع الشعب الفلسطيني بشكل عام بأماكن الشتات. لماذا في المخيمات؟